اليوم بنتكلم عن أسباب الشخير المفاجئ، يعني من أول ما كانش عندك شخير الآن قلك بتشخر. إيش السبب؟ معنا أسباب. 1. التعب الشديد، إنك مثلا سرت يومين 3 أيام أو تعبت مجهود عضلي أو عقلي كثير ورقدت، هذا ممكن إنك تدخل في نوم عميق ويحصل ارتخاء شديد للعضلات حق مجرى الهواء، يحصل لك الشخير هذا، ترتخي العضلات بشكل مبالغ فيه. 2. إنك زاد وزنك. زيادة الوزن هذه حتى ولو جرامات قليلة تراكم الوزن في الرقبة يضغط على مجرى الهواء يسبب الشخير. 3. وضعية، إنك ترقد على ظهرك. عندما تنام على ظهرك ممكن إنه اللسان يرجع للخلف ويسبب لك شخير. حاول إنك تنام على الجنب. 4. في كبار السن. عند كبار السن